سلام سلام كمي صلحو فتوات تخاتاتلتنا ببزلخم وسلام كخونو لكم داتمنخو قبل المربادما إيرترا دما سقمت وسيدا نتابحلي يزركب زلو بزعبا زدما حادو خينا كنرينا قبل مصع دما لعلو السب سلطان إيرترا دما استفلالو توكلتي حاجرات ودباتن أب كتما أسمارا وسان زخونة زتركباتن أكايدون كم زلو نتاقرات يزركب زلو بزعبا زون بحادو خينا كنرينا قبل مصع دما جوهر محمد دما إثيوبيا أبغزي شجران زبسحت لا إيرترا كم زتلمتا قالي يصلو بزعبا زدما بحادو خينا كنرينا كومود ما نزيومون كارز مسؤولية حسابات يزلكم مثل لقوق سمو داتا از فيديوون حاوركم نصنحو الشمو فتوات تخاتاتلتنا قدامي بدينا دما شعبية بقداز السلطنة مسراوي تامر ريقو استبهالة بزعبو دما هاي دبيت حدا ملسي عند هبا يزركب زلو بزعبا دما حانت فيديو يزلكم مثل لقوق سكين زا فيديو دما لايك مقوع نجمرا شعبية بقداج السلطنة وتادروش اسمرق ايبل بقداج السلطنة امرقو مو after مرقة عايبل من الواش تتنيبات لكم after مرقة ناي عسب فرحات سلزلو كم تاتري وازلو يا عسب فرحات سلالبت يا إساياس يقداج وتادراوي سلطنة إنا يا عسب فرحات يزولفتو تحتني after زرزرو عسب خيوصر سلز فرح يبلوك عسب كيوصر سلز فرح بقى بب معلتي سلطنة الله كاب إثيوبيا العلبة بمعلتي سلطنة الله كاب إثيوبيا العلي ناي ما سلطنيا بزح زلو ولو ناي شعبياس كاب ناي بلصقنا مسلطن ماخلات بزيحهم تامري anyway كوم يبل ግን ስጥራሕ ኣይኮነን ብግዳጅ ዘስልጥኖም ደጋጊሙ ከዓ የስልጥነሎ ይብሉ ደጋጊሞም ዘስልጥኑ ሰም እዮም ተሎ እንዳጋለ ዘቅርቡ ዘለው ሰም እዮም ሰብ ዝሸጡ ዘለው ሰም እዮም ፋኖ ዝውድኦም ዘሎን ሰም እዮም ዝተወደአ ክትኩ በብመዓል ዘስልጥኑ ሰም እዮም ናብ ትግራይ ከቅርቡ ትግራዋይ ስለ ዝፈልጥዎ ንዕኡ ንሓደ ሰብ 1,000 ከቅርቡሉ እዮም ተናእሰ بقوم جم يمقرب كندو ذاكل الناس سلطانو عدي إقتصادي أنواع عنا بلوا بزيو شعبية بزي حسلتينو دقاقيم يسلطان الله إننا أفت سلطانا عيولو ناي بحرنا سبوانا نحنا إنا بزبل مريح قال إيوم أمري أمم لازم إثيوبيا سلز فرحو يبل of course يفرحوها فرحات سلز خونه يكونن proactive لخروج انت خوينهم ناي جدا إثيوبيا تبهال عدي بحرم كتوصل لهم تدالو خمس الله فليتهم كدالو انت خويلهم جوغانيهم مالتي قبل مصع دما أوزو حوارا ميديا السمع زل دما بزعبات صمدو ازحاونا دما أنا مجمرتات صمدو جميرو يكبر تزاربو حدا زرابالو اسكي سمينين ملس ندو خلت معرف نقدر ندي زلو قدما معرف من عسيو مناسين لخونا بتشات ناي تقرأ من قد تخكلي يكون الحيلي زنورو بتخاوت عتنا أنفت سمين كشفت حسين أساس نورنا ترديكا السماء آخر جير كم الزراوي نيرو نامي جمرة دحر زي مالت جيتها نحلي أفتي بك أمالت تينا لقيتها متأرشة خاوز نورا قرسي بتعمي بالا شخم زلو مالت بقى مسارته ولو تقبر له زولس أنا نوحلي خلص أنا حساي مالتي اوكي سمع آخر جرنا ما آخرنا هنا صوب سمين قص خوينا خنوط تحسيناس شعبي عنا صو بقى مخنات دورنا يركنيرا اوكي أنا حاسب كان كما تقول هو مالتنا بيني كنا نجيب حساب زلوي اوكي تلاقي له تحيل البحر مالتي مسارته ولو تقلي زبل حيلسي ببيت وطأنا حيش مهناتو بزي بدوقت وطأها تيجي يوم محلار في الليل مستفيدرال دلو انتن ستمزل يتركب هو سوي مشين هو جن بقى توتال جن بحيل ترى غير دخلت حيل زي تيو تلاقي أنا جيتها شون عليس قد موارحي تحساسو نتانا على هاللي دحر تاكورن على كورن تلفوا كوس ساعة مجسته أو تحتين يروتي من نجارنا كاو بقى مخنيات قدم صمدو كل تجديد زخون ترى خلينا هنا استم نشعبية قال أكلت اوكي الحريقو فيدرال منجس جيتها شو مسكده
تقونس قرو بحف مسألة منجو حوحتنا منجو فيدرال منجست الون قرو كف مسألة عمت في قونس شعيتها نايرتر أجندة ون فيدرال منجست من العالس جمرة حوحات ركوب جمرة من الشعبية اوكي هاي فلتان عن زيها دحار لفعاتي أنا يكون بايذوي موجسيو ناي لفعاتي أنا بتهلك هذا اللهم من قدي حوحاتي فلتان كم تكال سراوي تقرأون يفلتان كم تكال يوم يفلتان أوشتي بقى على خونه نجر لو تنمس خوينا قد ما قال ستير لينا تناسب دحريت ناس ليوعن حليل لينا إلنا يو 4 دايركشن هتحسب معراو يحسبن بدون بمراقن فيدرال منقسي ما اوريدي سرع ركبلو سلازي كن بيجرنا انت كنول يخيدنا صولاوز بقى ايروبات كابس بقى تناسس ناس قالس انت نغير عينت ينيرو تنانا انتنشن بر بزح عرم فطيرنا مس تي دي اف تواغينا ناي تغري حيل مغيار يكون ግን تي حسابنا سراو تغري كعدقو سو اوشتون عمت كل علي زي الحسيبنا عندما بوشتن بدقن كينوقع لفت إيروب كانت تحتينا سنرنا ما أجرناس ليوعن حلي خون الله شعبية دم مسحوق حتى صبوا يكونن لذي عيلنا سبات الإخنا دقن نور سبات الإخنا دي أرز يجمرنا نيرا كبر مصادم مع العلوة سب السلطان إيرترا دما مستفلاي توكلتي حجرات ودباتنا كتما أسمرا وسان زخونة ستركباتنا أكايدو من داتبالي زركب تلو بزعبة دما حاري حابريتا حيزوكم مسيلخو اسكي نفت حابرتا كالفكم علوة سب السلطان منجستي إيرترا مزدت فلالي وكلت حجراتن ودباتن أب كتما أسمرا وسان زخونة زتن ركباتن إنا كايدو يركب لو إزز كايد زلو كنز عينة ركبات إيرترا ناتياتو تركب زلا حدشت مدرخات هنساتن لمعاتن نس مشاركة أكلات بمتحبر كالتافيو نابز برخ درجاتات نمعباي تعلميو منيستر نقدن اندسترين نصر الدين بخيت تمالي مس امباسادر جابان اب ايرترا وسان زتن ركباتن كم زكاده مراغبيتات وشتاغر زينان صبصاباتن حيزن وطين يركبالوا اذا تقايدو زركب زلو كم زعينت ركبات منግስት جابان نيرترا امتكال اندستريتاتن امسفع نايت صلاتن كتحقاقز زركبات تقايد يركبالو منግስት جابان مس منግስት ايرترا أبدت فلالي مدات زت حقاقز كوينو أبدح جوان إيرترا هجرنا آتياتو تركب نزلا حدشت مدرقات هنسات المعات المعبالن إيرترانا تتقلهم اندستورتات كمون أمسفحنا يزيزلات مس منجست إيرترا حبيرو كسرحيو أبكم زعين الدربات نسم معاتن باتي حزركب زلو كابز مصال دما ميك دما إيرترانا إيتيبيا مركب سقمتي واسد على كبل حدا زحلفو ملغتلو اسكي سمينين ملس جاتدو قلت بالحاجر تمسقو زنبرة تصورات نتقراين إيرتران مجفجفي إذا مركب ديانا إثيوبيا أب هرمز زبهال بحري إتناي إيران حاجر لإسرائيل لأمريكان تنقطق زلا حاجر إيران أو ناي تقرأ جنساي تساتيفا جنساي دفزونا تفصمت حاجر إيران أب ساعة زيجن إتي مركب أتصورات ناي درونات مسائلات حيز زنبري أب هرمز ناو إثيوبيا تيمسي تتحيزو له فزي كان إحنا نانا عبي عاوتن عبي عدلن هيونا له سلازيو نا إثيوبيا مركب أطوارات تشكيما نمسات أو هرمز بحري تطويل الله سلازيو كم إنفورميشن يدوكم زلهو كازيو تيه قصينا أنا بسار ساي نتوي كتلهو إيرتراويان تنا إثيوبيا مركب حسكم ما لهم تتحيز على هرمز بحال إيران حزوا له معات تصورات درونات مسائلات تشكيما نمصت إثيوبيا أب إيران حاجر إيران حيزات الله زون هي تصورات كانيه وي بيتراجينا نحن نحتركونا كنت سعرينا مس بقى حيزن إحنا ما مس إيران يكون مس شيطان يكون مس قلي يكون كنسلفينا إذا تصورات زي مسائلات زي إيران أنا أختبرنا نحن قوس نقولوا بيتراجينا خان أفتكرك نمسو حابين نحاز نعرف لكم نبي أحمد إتي كرشنا كل وركنا خاف تقرأ سوري وسيدو جزء يوم سيوت وارد نانا مدبدب حاسي وزن بره زين إحنا هم تجارو يمركتنا أيو ناس تقرأ بإفراجنا إحنا مسوا مس إيران نسرح إيران زيو نايو على والوسخات حابنا مليسنا إحنا مكالا خلنا هيوتنا نهزمنا تقرأ كوننا مسائلات ليو درونات ليو أنسى درونات ليو تقرأ كن عطق
ልብ ንግበር ምሳና ስለፍ ሓይል ሰዓት እዩ የድልየና እዩ ካብዚ ወፃኢ ድማ ፖለቲከኛ ጆሃር መሐመድ ድማ ኢትዮጵያ ኣብ ግዜ ሽግራን ዝበፅሕትላ ኤርትራ ከም ዝፀለመታ ገሊጹ ኣሎ። ብዛዕባ እዚ ድማ ሒዘልኩም መፅእ ኣለኹ። እስኪ ናብቲ ሓበሬታ ከሕልፈኩም። ጆሃር መሐመድ ኣብይ ንኤርትራ ከም ዝጠለማ ገሊጹ። ፍሉጥ ኢትዮጵያዊ ፖለቲከኛ ኣቶ ጆሃር መሐመድ ትማሊ ኣብ ርኢት ሚድያ ቀሪቡ ኣብ ዝሃቦ ሰፊሕ ቃለ መሕተት ኢትዮጵያ ኣብ ግዜ ሽግራን ዝበፅሕትላ ኤርትራ ከም ዝጠለመታ ገሊጹ። ጆሃር ኣብ ዝሃቦ መግለጺ ኣብይ ኣሕመድ ኣብ ግዜ ሽግሩ ኤርትራ ከም ዝበፅሕትሎን እንተኾነ ግን ድሒሮ ከም ዝጠለማ ገሊጹ። ጆሃር መሐመድ ኣብቲ ዝሃቦ መግለጺ ኣብ እዋን ውግእ ትግራይ ኣብ ጎኑ ንዝነበረት ኤርትራ ኣብ ስምዕ ፕሪቶርያ ሸለል ብምባል ከም ዘይሳተፋ ዝገለጸ ኮይኑ ድሒሩ ኣብ መንጎ ሕወሓትን ኤርትራን ውግእ ክለዓል ከም ዝኽእል ሓሲቡ ከም ዝነበረ ገሊጹ። ኣብይ ኣብ ፕሪቶርያ ምስ ገለ ኣባል ሕወሓት ብምዃን ሰራዊት ትግራይ ሒዙ ኣንጻር ኤርትራ ኩናት ክውልዕ ሓሲቡ ነይሩ ዝበለ ጆሃር መሐመድ ኣብ መንጎ ኤርትራን ሕወሓትን ዕርቂ ክፍጠር ከም ዝኽእል ኣብይ ኣሕመድ ኣይሓሰበሉ ነይሩ ኢሉ። ተያይዞ የሚመጣው መዘዝ አላሰበው። ፋስት ፎርወርድ ፕሪቶሪያ ላይ ከጎኑ ቆሞ ህይወቱን ያተረፉት የኤርትራ ኃይሎች ወደ ራስቶ ትቷቸው ሲመጣ በቃ ቀላል ሊኒየር ነው። ትግራዮችና ኤርትራኖች በማይታረቁ መልኩ ተቋስለዋል። ስለዚህ ትግራዮች ብቻ ሄዱና ቃላቸዋለሁ ሄደው ከኢሳያስ ጋር ይወሶ ሹር አባውት በነገራችን ላይ የሰማሁት እኮ ነው ነገር ዋት ኩድ ጎ ሮንግ። አንዳንዴ እኮ እኛ ትንሽ መማርም ትንሽ ወጣ ብለህ ነገሮችንም ማየት ይሄ ሊሆን ይችላል አትሊስት 10% ላይሆን ይችላል ብለህ የምታስብ እሱ ጋር የለም 100% ይሆናል። he was so sure that የትግራይ ኃይሎችን ይዞ ኤርትራን እንደሚደቁሳት እርግጠኛ ነበር። he never thought what if ብሎ አላሰበውም። ከዛ በኋላ ነገሮች እንደምታውቀው ተቀያይሮ መጡ። ነገ ምን ይመጣል የሚል ደንቶም አይደለም የዛን ያህል የማሰብ ስነልቦናም እውቀቱም ብቃቱም የለው። እሽሞ ፍትዋት ተኸታተልትና ናይ ልምዓት ነበረና ሓበሬታ ነዚ ይመስል ነይሩ። ክሳብ ቀጻሊ ብሓድሽ ቪድዮ ንረኸብ ቪድዮ ድምፅኹም ላይክ ምባር ከይትርስዑ ሰናይ ግዜ